ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستطر إن المتقين في جنات ونهر ما شاء الله. ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر. سبحان الله. وكل شيء ما شاء الله. إن المتقين في جنات ونهر. سبحان الله. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. ما شاء الله. بسم الله علم القرآن بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. ما شاء الله. حياك الله. الشمس والقمر بحسبان
والنجم والشجر يسجدان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. ما شاء الله. سبحان الله. والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان حياك الله. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة
ما شاء الله. والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. سبحان الله. سبحان الله. فبأي آلاء ربكما تكذبان. خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار سبحان الله. माशा अल्लाह. जो हजरात पीछे खड़े हैं बैठ जाएं और ये जो सामने बैठे हुए हैं आगे को आ जाएं थोड़ी थोड़ी. فبأي آلاء ربكما تكذبان. ما شاء الله. حياك الله. فبأي آلاء ربكما تكذبان. رب المشرقين ورب المغربين.
فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ سبحان الله. بينهما برزخ لا يبغيان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ سبحان الله. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان ما شاء الله. فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان سبحان الله. فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان لا إله
وطور سينين وهذا البلد الأمين ما شاء الله. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. سبحان الله ما شاء الله. ثم رددناه أسفل سافلين بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. سبحان الله ما شاء الله. حياك الله. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد
सुभान अल्लाह माशाअल्लाह हय्याक अल्लाह فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم.